Salam alaikum. اليوم جيت لكم une recette, elle est trop demandée. Normalement, elle est pas compliquée à faire, ماهيش صعيبة et tout, mais كاين بزاف اللي يعجزوا عليها. C'est un cheesecake. وراح ندير un cheesecake sans cuisson. ما نسحقوش كامل الفوغ. انا لو تشيز ديالي لازم لي راح نديرو سبيكولوز اي ان براليني aux amandes. لو تشيز كيك ديالي هدايا لازم لي 200 غرام تاع لي سبيكولوز، لازم لي 150 غرام تاع الزبده، لازم لي فيه 200 غرام تاع لا كريم ليكيد à 35 grammes de matière grasse. لازم هذه لا كريم اللي كنزيدو لها السكر تولي شونتيي. لازم لي فيها ان فرomage فوندو، فرomage فري. جو انا خدمت بهذا، مي ابخي يا بوكو دو مارك كاين حاجات واحد اخرين. ولازم لي فيها 150 غرام تاع البراليني. لازم لي انا راح ندير السكر غير فريمون شويه. هنايا كاين مغلفه هي 25 غرام تاع السكر كلاص، باسكو البراليني حلو والسبيكولاس تاني حلو. الوغ ما حاش نكتر السكر نديرو غير على السماطه شويه تاع لو فرomage ديالي وتاع لا كريم ليكيد ديالي. الزبده ذوبتها، نحكم نرحي لي سبيكولاس ديالي، خليت حبيبات باش نديكوري بهم ابخي. هنا نرحي نفتتو كامل، نرحيوه ما ترحيوهش رقيق كيما لا سيمول فين، رحيوه ميم الا قعدوا لكم شويه حبيبات صافي غير سا دون دو كروستيون بلوس. انا نرحيها ونولي لكم. البسكويت تاعي انا رحيته، نديرو في انسلاجي ونزيد له داير الزبده تاعي ما دابتش مليح، بصح الزبده زيدو غير شويه بشويه. الزبده مع لو بسكوي هدايا صاري لها كيما الفرينه مع الماء. كاين بسكوي اللي يشرب بزاف وكاين بسكوي اللي ما يشربش بزاف. الوغ ما تكثروا بزاف، ما تقللوا باش ما يجيكمش يابس لو بسكوي تاعكم، لو فون تاعكم تاع لو فون دو طارت، اون فادير لو فون تاع تشيز كيك ديالكم ما يجيكمش يابس وما يجيكمش تاني يتفتت. نتوما تقسموا والتشيز كيك تاعكم يتفتت، ما يكونش عنده لو فون ديالو. عندي المول ديالي، هاد لي مول امور يتحلو هكذا. هذا عندي هاد المول ديالكم فيت كبروه وصغروه على حساب. اذا حبيتوا التشيز كيك تاعكم يكون عالي صغروا لو كي، باسكو خليو لي ميم زانغريديون لي ميم ميزور. الكيك ديال التشيز كيك ديالكم بلوتو الا حبيتوه يكون عالي صغروا لو مول ديالكم، وإلا حبيتوه يكون حابط زيدوا كبروا شويه. انا راح نصغروا باش يجيني يكون عالي بيان. نصغروا. انا درت ان بابي كويسون، سمحوا لي حسبت لا كاميرا يتفيلمي ما كانتش تفيلمي. انا درت ان بابي كويسون على لو فون تاع لو مول ديالي. درت لو بسكويت ديالي. دوكا جو في نيطاليوه بيان. نتاعو une spatule prêt pour l'étaler vraiment bien. اللي عنده هادي يطال بهادي، واللي ما عندوش بكاس نورمال يكون تاعو الفون ديالو برك يكون بلا، ويطاليه نورمال يسيو برك يكون كامل نيفو واحد. ابخي نبلاصيوه في الكونجيلاتور ولا في الفريغو 20 مينوت 15 20 مينوت. هادي جوست لا بروميير ايتاب. انا جو بيان ايطالي. هو ليسونسيال يكون على نيفو واحد، يكون بيان تكونوا زيرتوا عليه مليح باش يجيكم فوالا. هاوليك انا هذا نخليه دوكا في الكونجيلاتور ولا في الفريجيدير يشد روحهم مليح، ونعاود نولي لكم في لا دوزيام ايتاب. دركا لا دوزيام ايتاب ديالي هي لا كريم فريش، لا كريم ليكيد.
و لو فروماج. نحكم ندير 200 غرام تاع لو فروماج. لا كريم تاعي تكون بارده وتكون لو بول ديالي جينيرالمون لو بول نديروه 10-15 مينوت في الكونجيلاتور باش يكون بارد ثاني. لا كريم تاعي تكون بارده، نطلع لا كريم تاعي اون كريم مونتي، انا نخليها تطلع ونوري لكم. فوالا انا لا كريم تاعي راني طلعتها، لي 200 غرام تاعي تاع لا كريم ليكيد راني طلعتهم ولاو لي كريم مونتي. بقى نجيب ان سالادجي، ندير الميزان ديالي ندير فيه 200 غرام تاع الفرomage ا تارتيني، فرomage فري. نزيد لهم لو سكر ديالي. كاين اللي بالك ما يحبوش بزاف الحلاوه ولا ما ديروش سكر، انا جريمي ما نديرش سكر. فوالا درت السكر، نخلط لو سكر هذاك ندخلو في الفرomage ديالي مليح. فوالا الفرomage تاعي ولو سكر غندخلو بيان، دخلت بيان السكر. نزيد نحب البراليني ديالي نزيد نخلطو مع الميلونج هذا تاع الفرomage والسكر. زدت خلطت لو براليني تاعي مع لو فرomage. دركا نزيد ندخل فيهم لا كريم فويتي ديالي، نطلعها غير بالعقل، نخلطها معاهم غير بالعقل. لو بسكوي ديالي ولا لو فون دو تشيز كيك ديالي راهو شد روحو بيان. لا كريم تاعي راهي وجدت. اي ديروا لا ميم شوز الا حبيتو باغ اكزومبل كو واحد اخر حبيتو تخليوه سبيكولوز في سبيكولوز، تقدروا تجيبوا لا تارت لا باتا تارتيني سبيكولوز وتخلطوها في بلاصه البراليني. اللي حب يديرها بلي فروي روج ولا نيمبورط كيل فروي هو يحبو يخدم ان كولي، نخدم لكم ان كولي لا بروشين فوا تاع دي فروي روج، تاع لي فريز، تاع لا مانغ، لي الحاجه الفاكهه اللي تحبوها خلطوها مع لا كريم هذه. وعندكم ديروا لو ميم لا ميم شوز، تخدموا بلا ميم شوز، جوست تبدلوا في بلاصه لو براليني ديروا حاجه واحده اخرى. اي ميم لو فون ديالها تقدروا ديروه بنيمبورط كيل بسكوي، تقدروا ديروه بلي بتي بور ثاني يجي بنين بزاف لي بتي بور اوسي. انا اليوم سيتي لو شوا تاع وليدي وتاع راجلي لي سبيكولوز، سيتي لو شوا بلوس تاع وليدي لي خيار سبيكولوز. فوالا ليسيوه بيان، نديروه في لو فريغو. باغ كونط في الفريغو ما نقدروش ناكلوه تمتم، لازم 4 سوايع او مينيموم، كيما التيراميسو كيما لي ديسير لي موسو شوكولا ايتو. نديروه 4 سوايع او مينيموم، ولا خليتوه الغدوه من داك سي اونكور ميو. ولي يكون مزروب ولا بزوج سوايع ولا نتوما عندكم يا ميزانكم، الا كان شد روحو بيان تقدروا تخرجوه وديكوريوه. فوالا لو تشيز كيك تاعنا راهو حكم روحو وشد روحو، لا خليته غير 3 زور ما درتوش 4 مي سافا راهو شد روحو. لو بابي كويسون هاوليك، انا درت البابي كويسون غير على بالكم جو لابيتيد مانيبيوليه بلا البابي كويسون. نحطو في البلاطو ديالي. انا جو علي سور لو فريمون لو سامبل، ما حنديرلو حتى حاجه، نديرلو غير هكذا اون بوش ادو الا عندكم. فوالا كان شويه جامد، خليه يسيل شويه.
اللوز تاعنا. اللوز راه يحصل والداخل. فوالا انا البخاليني تاعي عاودت جوزته شويه في الميكرووند باسكو لو بخاليني يجبد فيت في ومعاه هي اللي راهي بارده بزاف. الوغ فيت في يجبد لي جو فار فيت نضرب شويه باش نمشي شكل. هذا لازم نعاود ندخلو للميكرووند. فوالا عاودت ذوبت البخاليني تاعي، عاود جوزت عليه فيت في ونعاود ندير دي سبيكولاز نورمال. لو بسكويت تاع السبيكولاز ندير لو تور تاعو. لا درت فريمون لو بازيك، ما تكترتش فيه. سي با ان تريك تاع لي فروي تو لي هنا. ندير له شويه كم تقدروا تخليو لي سبيكولاز ديالكم وترشقوهم هنايا. فوالا فوالا انايا لو تشيز كيك تاعي هاوليك درت له فريمون اون ديكوراسيون فريمون سامبل تاع فادير لا ديرنيير مينوت. انايا كملتو سي بون. هاوليك انا حطيته مع انتي على مونط نورمال. فوالا de ma part j'espère la recette تعجبكم. j'espère تسيوها. الا جاتكم كومبليكي ولا حاجه ما فهمتوهاش خليو دي كومونتير و دي ميساج نجاوبكم على كلش. بصحتكم. يعني une prochaine recette.